عليكم كلينا. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. غبرنا عليكم واحد شويه، شحال هادي ما صورنا لكم الجديد. اليوم جا الجديد بزاف، جاو موديلات واعرين، جاو الطوال، جاو القصار، جاو بال capuche، جاو بلا capuche. المهم مبرة، قطن فولير، جاو موديلات بزاف. انا واحد شوية نوريكم الجديد. غنبداو لكم الموديلات اللي كاينين حاليا في المحل. من بعد غنمشيو نوريكم موديلات اللي جاو جداد. ملي غنكونوا كنحلوهم غنوريهم. بالنسبة للبانطوفه، البانطوفه راه جات من 36 حتى ل 41 في الموديلات، موديلات بزاف. من غير هادشي اللي معلق راه كاين موديلات كتار، كاين هذا، كاين هذا الموديل هذا. المهم بزاف ديال الموديلات، كاين ال simple، كاين ال X، كاين اللي مزوق، كاين هذا. المهم موديلات بزاف. بالنسبة بيجامات وليدات حتى هما راه كاينين ابتداء من 69 درهم حتى 129 درهم. موديلات بال capuchon، موديلين سيك، موديل المزوق، simple، كلشي كاين. بيجامات ديال القطن بالصدف، ديال الصوفا حتى هما كاينين، هذا صوفا، هذا قطن. المهم هادو هما الموديلات. موديلات ديال polaire حتى هما موديلين سيك، موديل بالسلسله، ب col d'air، col V، بالصدف، كلشي كاين. polaire غليظ، polaire رقيق، المهم اغلبية كاينين. بيجامات ديال الدراري ابتداء من 49 100، من 149 درهم عفوا حتى 249 درهم. les marques ديال اسبان، تريس، بولو سبيد. هانتوما كيما كتشوفوا ندير لكم دويره خفيفه، simple، مزوق، مبرة، فوطه. المهم جميع اشكال كاين. بينوارات ديال بينوارات تا هما كاينين، بينوارات رجال، بيجامات طوال، بيجامات طوال جميع الاشكال، 120 الف موديل وكل موديل فيه 8 اللوينات. بيجامات ديال polaire تا هما كاينين، بيجامات 3 pièces حديت ولا حرج. موديل تا هو انسيك في موديل، من القطن، ال polaire، المبرة. هانتوما بينوارات ابتداء من 99 درهم. كاين بينوارات بالصدف، كاين بالحزام ديال ليسبان بحال هذا. الناس اللي كيبغوا الكادوات 149 درهم هي هذيك. هذا شي كاين بالصدف عاوتاني. زواقات بزاف، ال simple تا هو مزوق. هاد الجهة اللي قلت لكم كلها ب 129 درهم. هانتوما هاد الجهة كاملة une fois كتدخلي الباب، الجهة اليسريه، الصف الاول والصف الثاني كلشي ب 129 درهم. هاد محبوبه الجماهير هادي اللي كتجي over، حتى هي جات في اللوينات وجات وتعاودات. هادي حتى هي، هادي المطلوقة ديالها اللي كتجي طويلة من اللور وقصيره من القدام. المهم كما قلت لكم بزاف ديال الموديلات كاينين. الجهة اللي قلت لكم كلشي 130. وبالنسبة لل grande taille اللي كيلبس من ال XL حتى ل 4 XL كاين هذا الموديل هذا. موديلات هادو ماشي كاينين بزاف ديال الموديلات، كاين مبرة مقطنه، كاين القطان، كاين، المهم كاينين بزاف ديال الشكيلات. هانتوما بينوارات، بيجامات 3 pièces ديال الدراري الصغار تا هما كاينين. clients ديالنا العزاز، المهم ها السلعة وصلات، ها هما الدراري يلاه كيحلوا فيها، يلاه بادين فيها، مازال غنحلوا لكم هادشي كامل. كما كتشوفوا مبرة، بيجامه طويلة راه جات. المعلومة ديال حب الملوك حتى هي راه جات. موديلات ديال ال grande taille، موديلات تا هما جداد، موديلات ديال القطن 100% coton تا هما كاينين. كاين هادو تا هما ديال jogging من بيجامه صيفط، بيجامات غير صغار راه تا هما جاو. المهم بقاو معنا واحد شوية غنوريكم هادشي كامل ان شاء الله. موديلات كاملين غنشوفوهم كي دايرين، الهبال ديال السلعه، موديلين السيك في موديل. من غير داكشي اللي وريتكم قبيلة في المحل، كاين موديلات اخرين جداد ليكم، غنوريكم كاع الموديلات. المهم واحد غندوز لكم موديل بموديل اللي جاو اليوم. اول موديل غنبداو بهذا الموديل ديال القطن اللي 100% coton، فوقاني simple، فيه هاد الطريزه هذه، كيجي مقبوط من les manches. الصاله ديالو شي حاجة اللي مستيليه. عطيني السروال ديالها، فيها لوينات زوينين، شي حاجة top للدار، الخروج، كلشي. شوف الصاله ديال السروال كي كتجي، فيها الجيوبه، هانتوما الجيوبه من هنا، فيها واحد الباندا من هنا مثنيه. بالنسبة للوينات اللي فيها هذا اللون هذا، كاين ال gris ديالها، هانتوما السروال ديالو حتى هو اسبرو، وفيها ال bleu marine. هذه فيها من ال médium حتى ال double XL، الثمن ديالها 199 درهم. كاين هذا الموديل هذا مبرة، شي حاجة مستيليه، فيها الصبابط هذا، كتجي شوية هابطة طويله، فيها حتى هي ثلاثة الوان. عطيني السروال ديالها، جبد لي السروال ديالها نشوف الفصاله ديالو. كيجي فيه جيوبه ومقبوط من التحت على شكل serviette، والثوب ديال المبرة الاستيك، حتى الزواقه ديال الثوب مستيلي. بالنسبة للوينات اللي فيها هذا اللون هذا، كاين هذا اللوين وكاين هذا اللون هذا. غنمشي لكم موديل اخر، كاين هذا اللي يلاه جات هو jogging منو بيجام منو serviette، ها هما يلاه كيحلوا فيهم الدراري، يلاه كيقدموا واحد الثوب قطن 100%. هذه كتجي over، الثوب فيها ما كيتحبب ما والو، واحد الثوب اللي ملكي، شي حاجة اللي مستيليه باللوينات ديالها. فيه هذا اللون، كاين هذا اللون هذا، وكاين هذا اللون هذا. كاين هذا الموديل هذا حتى هو كيجي طويل، الناس اللي كيبغيو هاد الثوب هذا حتى هو اللي قطن 100%. هاد الثوب راه garantie، ما يتحبب ما والو. الصاله ديالها كتجي بحال الشكل col V بال capuchon، هانتوما القب ديالها شو كي كتجي، فيه واحد ال badge من الجناب وفيه الفتيحات من هنا، وفيه هاد السير هذا الا بغيتي ترجعيها قصيره. بالنسبة للوينات اللي فيها هاد اللون، فيها هاد اللوين وفيها هاد اللون وكاين هاد اللون. هذه الثمن ديالها 199 درهم. هذه نسيت ما قلت لكم الثمن ديالها، حتى هي 199 درهم. هذه حتى هي نسيت ما قلت لكم الثمن ديالها 199. بحال لي هذه الحسن ما خليتيش ليا. وجاو حتى الدريه الصغار، بنيات من 4 سنين حتى 16 عام، polaire، شي حاجة مستيليه بالجيوبه من هنا بالسلسله. السروال ديالها مقطن من الداخل، مقبوط من التحت. جبد لي السروال تشوفوه كي داير. بالنسبة للوينات كاين هذا اللون هذا وكاين هذا اللوين هذا، ثلاثة اللوينات فيها. شو السروال ديالها، حتى الدريات اللي كيلبسوا X small راه تجيهم، راه كاينه la taille ديالهم. فيها واحد التوي، واحد ال polaire اللي مستيلي، فيها قلنا من 4 سنين حتى ل 16 عام. الثمن ديال هذه 179 درهم. غنمشيو لكم ال grande taille، حنا راجعين ليه. كاينه هاد الطويلة المعلومة ديال حب الملوك، حتى هي راه تعاودات، راه جات فيها les pliets من هنا، les manches مقبوطين، فيها الفرافر من التحت. هذه محبوبه العالم، كلشي كيحماق عليها وكلشي كيعرفها. فيها اللوينات، فيها ال gris، مازالش فيها شي quantité كثيره، وفيها هاد اللوين هذا. نمشي لكم الموديل اخر، هذا مبرة، حتى هي مبرة مقطنه من الداخل، الثوب ديالها مقطن من الداخل، فيها الدونتيل من هنا. هانتوما الفصاله باش تشوفوا الفصاله كي كتجي على هذا الشكل هذا. بالنسبة للوينات كاين هذا اللون وكاين هذا اللوين وكاين هذا اللون، كاين ال vert، كاين البيج وكاين ال gris ديالها. من غير هاد الموديلات ندخل لكم ال stock، راه كاين بزاف ديال الموديلات في الطوال، بزاف ديال الموديلات. كاين ال peignoir حتى هما، كاينه سلعه اخرى مازال غتحل، مرحبا بكم. المهم اللي بغات شي حاجة تواصل معنا في الواتساب، فين ما كنتي la livraison كنديرو في المغرب كامل. كازا 20 درهم، hors كازا 35 درهم. بالنسبة للمحل، l'adresse ديال المحل كاين في قيصرية بانوراما سيدي معروف المستقبل. المحل الوحيد اللي عند حمادة بيجاما هو اللي في سيدي معروف المستقبل. مرحبا بالجميع.